سلام البنات، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم بحول الله غادي نفصلوا هذيك العباية ديال ال manches raglan اللي كنا درنا اخر مره. غادي نفصلها دابا طويله. الثوب هنا عندي فيه 3 متر، تنيتو هكا على جوج، تنيتو على جوج على الطول. ها هو متني على جوج على الطول. ودابا غادي نطويه على شكل مثلث. غادي نطويه على هذا الشكل هكا. ها نتوما، ها غندير ليه على هذا الشكل مثلث. غادي نشدو بشي حاجة باش نتقلو. قبل ما نطويه على ثلاثة، لان هاد العباية غادي نديرها مفتوحة. غادي نخلي هنا في الامام، غنخلي هنا 7 سنتيم، 7 سنتيم من غير هذيك الحاشية. يعني غنحاول غنحيد بعدا هذيك الحاشية لاني ما غنستعملهاش. غنحيد هاد الحاشية كاملة، هادي غنحيدها كاملة، غادي تتقطع. عاد غادي نعبر هنا، غادي نعبر هنايا 7 سنتيم، 6 سنتيم ديال هذاك المرد اللي غادي ندير 6 سنتيم، وهذاك 1 سنتيم هو ديال الخياطة اللي غادي يتخيط هذاك المرد. اذا غادي ندير هنا 7 سنتيم، ونشوف شحال غتعطيني هنا. تقريبا هاد الحاشية راه فيها شي 2 سنتيم، هانتوما عبرتها دابا راه تقريبا 2 سنتيم. donc غادي ننزل ب9، غنزل ب9 باش نحيد هذيك 2 سنتيم ديال هاد الحاشية هادي ديال الثوب، وتبقى ليا 7 سنتيم. غادي نكمل هكايا حتى لتحت ديال الثوب، غنهبط بها بهذيك 9 سنتيم. هانتوما البنات، دابا من بعد ما طويت هاد الثوب هذا، طويتو مثلث، خليت هنايا 9 سنتيم كيف قلت لكم، هبط بها حتى لتحت. غادي ننزلو من هاد الراس هنا، غنزلو 3 سنتيم، وغادي نطراسي عاود من هنا لهنا، من هنا لهنا 3 سنتيم، وغادي نطراسي هذا. انايا الصدر عندي فيه، غادي ندير فيه تقريبا، عندي فيه غندير فيه 30. غادي نشوف هنايا 30 فين غتجيني، يعني غادي نحاول نعبر من هنا لهنا، وغادي نقلب على 30 فين جاتني. غنحاول نقلب على 30 فين جاتني حتى نلقاها. مثلا انا جاتني 30 هنا، ها هي ياك. خاص من هنا لهنا خصهم يكونوا بحال بحال، يعني نفس المقاس. عندنا هنايا مثلا 40، وخاصني هنا تكون عندي 40، اولا عندي مثلا 39، خاصها تكون عندي 39. مثلا هنا عندي 39 ونص، ها هي عندي 39 ونص. OK، خاصني نجي لهنا ونقلب على 39 ونص، ها هي 39 ونص جاتني هنا. صافي، منين غادي نعبر، ها هي غادي نلقى عندي هنايا 30 تقريبا، 29 ونص، هي تقريبا 30. ها هي غادي ننزل غير بشوية باش نكمل 30، ها هي غتجيني هنايا. المهم عندي من هنا لهنا 30، حيت هاد البلاصة هي اللي مهمة عندي، حيت هي اللي غادي نقطع ديال الكمام، حيت الكمام غادي يجوني هنا وهنا، كله غيجي مسدود، غتجي مسدودة من الجوانب وغتجي محلولة غير من القدام. دابا هبطت هنايا ب3 وقلبت على العرض اللي بغيت انا اللي هو 30. غادي نجيو لهنا غادي نعبروا شحال عندنا تقريبا، عندنا فيه هنايا 37. يعني التركيز عندنا فيه 37 في التركيز. مزيان. العباية راه كتبغي شوية تجي شوية، لان تقدري تلبسي فوق تحت منها مثلا شي حاجة اللي هي سميتو، donc ماشي مشكل الا جاتنا شوية عريضة من تحت، عريضة من التركيز. 37 راه غادي نخليوها 36، نخليوها 36 هي هذيك اللي تحيد سنتيم ديال الخياطة تبقى لينا 37. صافي، ها هي غادي نخليو فيها 36 التركيز، غنخليو فيه 36، ماشي هذا وانما هذا 36. صافي، دابا غنعبر الطول ديالي. الطول غادي ندير فيها 1.40 متر، غندير 1.40 متر حتى نشوف الطول تنقيس، ولا ندير فيها مترو، غندير فيها غير 1.38 متر، غندير 1.38 متر. غادي نعبر الطول ديالي نتوما، غادي نمشي مع هاد مترو، غنبقى غاده مع 1.38 متر، غاده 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 معاها حتى ندور بها كاملة على العباية. غادي نعبر من الراس، من هذاك القمقوم الصغيور، ماشي من النقطة اللي درنا فيها 3 سنتي، غنديرو من داك الراس الرقيق. البنات من بعد ما حددنا دابا الطول، انايا درت هنايا 138، ولكن غادي نزيد واحد سنتيم ولا 2 سنتيم. بسم الله. انا غنقطع دابا هكا، ومن بعد ملي غنقيس عاد غادي نقاد الطول ديال، اللهم تجي طويلة ولا تجي قصيرة. غادي نطوي الثوب ونعاود نكمل التقطاع. هو من الاحسن هاد الثوب اللي عنده اتساع في الارض يحطو في الارض، غيكون احسن، انه هنايا شوية صعيب باش كيتقطع، كيجي شوية صعيب لان الطبلة صغيرة. voilà، كملنا دابا التقطاع ديال العباية. دابا غندوزو ان شاء الله للكمام. من بعد ما قطعنا دابا الجليل، من بعد ما قطعنا الجليل ديال العباية، غادي نقطعو دابا هاد ال col هذا. هنايا هبطنا ب3 سنتيم بحال هكا. غادي نقطعوها على هاد الشكل هكايا دائريه 3 سنتيم. من بعد غادي نشد انا هنا بالفنيتات، غنشد هنا مزيان بالفنيتات لان خاصني نشق هاد الكم هذا هنا، خصو يتشق حتى لهنا. دابا غادي نشقو الكم، غادي نشقوه هكا هانتوما. غادي نشقو لكم حتى لحد فين ماركيناه قبيلة. دابا غادي ندوزو الكمام، غادي نخليو هذا هنا لان عليه غادي نخدمو الكمام. دابا غادي نجيو للكمام. الكميمات ها هما كيف مطويين حتى همايا، غادي ناخذوهم على مثلث. غادي نقادهم ونرجع لكم. بالنسبة لكم سجلت، ولكن عاد بالي كنسجل لقيت راسي ما ضغطتش على زر التسجيل. Alors غادي نقول لكم دابا، المهم حيت باقي ما قطعتش، غير تراسيت. Alors الكم حتى هو تنيناه هكايا مثلث كيف شفتوا، يعني كيف درنا الكسده درنا حتى الكمام، تنيناه هكايا مثلث. جينا حتى للقنت هنا، جينا حتى للقنت هنايا من هاد البلاصة، وهبطنا ب 8 سنتيم، ودرنا 8 سنتيم هنا، درنا 8 سنتيم هنا ها هي، ودورناها بحال هكا 8 سنتيم. بالنسبة للطول جينا من هاد البلاصة اللي تراسينا فيها 8 سنتيم وحددنا الطول ديالنا اللي هو 68. 68 علاش درت 68 في الكم؟ 68 غنحيد منها 10 ديال الكتف، كل وحده على حسب الكتف ديالها، واش 10 واش 12 غتعبري الكتف ديالك. المهم غتكونوا نتوما عارفين الكتف ديالك. غالبا كنحيدوا 10 سنتيم من هاد 68 اولا 69، كتبقى لينا تقريبا ملي حيدتي منها 10 كتبقى لك هكاك 59 ولا 58. OK، غادي نجيو من هاد القنت هنا وغادي نعبروا هاد الطول كامل باش الطول يجينا هو هذاك. Alors هنايا عندي هنايا 77، ياك؟ هاد 77 مشيت بها كاملة هكا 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 77 حتى كملت 77 ديالي. الكم بغيتي ديريه عريض راه غادي تخليه على حساب فين ما وقف لك هذاك الدائرة ديال 77 اولا 80، على حسب انتي الطول شحال عندك في الكم. انا عندي 77، عبرتها من الفوق، عبرت 77 من هنا حتى لهنا، ها هي 77. هذيك 77 مشيت بها وانا كانت راسي، مشيت بها وانا كانت راسي هكا هكا 77 حتى وصلت لهنا. الا بغيتي انت تخلي هذا العرض كله خليه، ما بغيتيش تخلي هذا العرض كله غادي تشوفي انت شحال بغيتي في العرض ديالكم. مثلا انت بغيتي تخليه غير بحال هكا، تخليه غير حد هنا مثلا، نعبروا شحال عندنا هنا. مثلا بغيتي تخليه فيه 40 غتخليه حد هنا، بغيتي تخليه فيه غير 36، بغيتي تخليه فيه غير 34. المهم انت غادي تحسبي شحال بغيتي تخليه هنايا. انايا هنا تقريبا خليت فيه هنايا غير 21 باش نحيد سنتيم ديال خيط، تبقى ليا 20. 20 غادي نجمعها بلاستيك. انا بغيت ندير ليه لاستيك او باندا او على حسب انا اشنو بغيت. OK صافي. وطراسيت هذا منين انايا خديت العبار اللي بغيت هنايا ديال 21، جيت لهنا ودرت لهادي بحال هكا وجبتها لهاد 21 اللي عندي هنايا صافي. وطراسيت بالطباشير هكا هكا كتمشي بحال ما هكا. ولكن قبل ما ندير هادي راه خديت هذيك الكسده ديال الامام وحطيتها، كنحط هاد القنت هنا مع هاد القنت اللي هنايا اللي هبطنا ب 8 سنتيم صافي. كنحطو وكنعلم التركيز ديالي ديال الكم، خصو يجيني بحالي، يجيني بحال الامام، يعني بحال الكسده ديال الامام والخلف بحال الكم بالنسبة للتركيز صافي. وغادي نقطع الكم ديالي صافي. دابا غادي نقطع، غادي نحيد هذا باش ما يتغلطش ليا، وغادي نقطعو من هنا هكا على هذا الشكل هكايا. غادي نجي عاوتاني لهنا وغادي نقطعو هاد الكم. نحيدو هاد الفنيته. نجيو لهنا ونقطعو هذا. voilà، من بعد حتى غنخيطوه من هنايا، غنلاقي التركيز ديال الامام ديال الكمام مع الكسدات. ملي غنلاقيهم عاد ديك الساعة غادي نقور تقويره ديال ال col.